وقول لي طامو، بغيت نسولك. انا كنسمع، سول. واش عرفتي شنو هي اجمل حاجة فيك؟ لا ما عرفتهاش. يا شنو هي تاج راسي؟ لا سولتك حيت ما بانت ليا حتى حاجة كتعجبك. هكاك نيشان في وجهي. نساهل انا اللي صابره معاك هاد المدة هنايا. يا والله لا باقا زايدة معاك ضربه هنايا، غنمشي بحالي صافي سالينا. هو اقل هادشي اللي كتقول وراك غتندم عليه، وديك الساعة جيب هادي اللي غتصبر معاك ولا غتصبر لك على هبالك. يا طيمو فين غادي؟ راه كنت كنضحك معاك. دينا على الشيطان وقول عبد الله باش مني يلاه رجع للدار. يا تا والله ديك الدار لا عاود رجعت ليها. سير جيب هادي اللي غتحمر الوجه ولا تعجبك. صافي انا وياك صافي سالينا، هي صافي سالينا. هاو صبرت معاك وفي كل شيء، في الحرة والمرة، ولا بغيت تنال الشيطان. صافي هذا هو الكلام الاخر ديالك ولا؟ صافي سير لا عاوني عاونك. ومشكلة مع هاد الحنقوطة هادي، انا راه ضحكت معاها وهي على سبع. ودابا شكون اللي غيطيب ليا؟ شكون اللي يغسل المواعن؟ شكون؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وغنوض ندير شي محاولة عاوتاني نعيط لها على وعسى في التليفون. الله يهديها الله. والو السلام عليكم. كي داير الطامو؟ لاباس عليكم؟ ما كاين لا لاباس لا والو. ياش بغيتي؟ علاش كتصوني؟ وعافاك لما سمحي لي ورجعي للدار هادي وتشوفها، والله لا باقي عاود. غير عاود ولا ما تعاودش ما كيهمنيش. صافي سير جيب هادي اللي تعجبك، اما انا راه ما فيا ما يتعجب. وطامو الله يهديك، راني عاكس كنتمازح معاك. واش انا تعطل دابا؟ واش انا نخلي الكاميرا ونمشي للشماعو؟ سير فين ما عجبك ما كيهمنيش. هذيك الدار هي اللي ما نرجعش لها. صافي سالينا. يا طيمو الله يهديك، يا عليا بعلي اليمين وما ترجعي، يا تنطلع فوق شي سداري وانتحر. يلا سير الكوزينة وهز شي كاس ولوحو في الارض. صافي انا خبطو مع الارض. واخا دابا مزيان، الا رجعتي داك الكاس كيف ما كان غادي نرجع. وراه ما طرا ليه والو، راه ديال البلاستيك. اجي تديني، هتديك الموت ان شاء الله. وتعطلاش عجبكم هاد الفيلم ديال الحريم السلطان؟ التقلب ديال الخطبة. وانا ولدك كنتفرجو فيه، مالك ما عجبناكش؟ وحنا بغينا نتفرجو. ماما انا بغيت ملي نكبر نكون سلطان ونتزوج ب7 ديال العيالات. واخا وليدي، ان شاء الله يكبر ليا وليدي ومالو يكون هو السلطان. ماما وبغيت هاد 7، وحده تطيب ليا، وحده تغسل ليا حوايجي، وحده تقابل الدار وتنظفها، وحده تغني ليا، وحده تقابلني، وحده تسهر معايا، وحده تبقى تغسل ليا طوموبيلتي. وما بغيتيش شي وحده تبقى تنعس حداكو؟ لا ماما، انتي اللي غتبقاي تنعسي حدايا حيت كنبغيك. واخا وليدي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك اوليدي كثر من خوتك. ايوا وعيالاتك فين غيبقاو ينعسو؟ ماما عيالاتي هما غيبقاو ينعسو حدا بابا باش نبقى نعس حداك انا. الله يخليك لينا يا مولاي. إيه بابا شري لي الدلاح. وراه فيه المرضى وليدي. ايوا صافي شري لي التفاح. وراه ضرباتو الرعدة وليدي. ايوا شري لي البطيخ. البطيخ مازال ما طاب وليدي. إيه بابا وشنو اللي طايب؟ قلبي يا وليدي قلبي، حيت راني مكحطو وما عندي حتى ريال. الشهرية كيف ما كان شدها هكا تقمط عموكو وتكملها في السيمانة الأولى. وباين عليك وليدي حتى انت خارج لمك، الله يتبعكم البلا. الشعيبية هادوزي جيب لي ذاك المشقوف راه كيهرهر لي. ونوض ليه تانيت، مالك محنن لك رجلكو؟ هتسناني نجي انا من الكوزينة باش نعطيك تليفون. الو السلام عليكم، يا شكون معايا؟ وعليكم السلام، معاك المدرسة اللي كيقرا فيها ولدك. راه ولدك خاصو يجيب لنا واحد 600 درهم. 600 درهم؟ وديالاش هاد 600 درهم؟ هكا تسالو عليه؟ لا سيدي، هاد 600 درهم باش نشريو ليه كسوه ديال العسكر باش يشارك بها في المسرحية بمناسبة عيد المسيرة. 600 درهم كلها على حوايج المسيرة. شوف اسيدي، خليه هكاك بحوايجو وحسبوه من البوليزاريو. يا الشعيبية يلا نوضي تقعدي، يلا نمشيو نجيبو شي دويرة ونشريو شي خضيرة شي الحيمات. ما كاينش شي ثلاجة خويتي عانتي مقابلة ليا على السريط والمريض، غتقول بحال غادي نذبحوك في عيد الكبير. يا بغيتك شي نهار تخرج شي كلمة زوينة، تا مالك حرش مالك، ها فمك عوج تيخرج على الخمج. ها تبارك الله عليك يا زماني، والله الا التبريعه ديال بصح. الترى مازال ماشي والو. والله يا بو الميزيريا لا باقي صدات جهتنا. الشيتي كان يقتلك على التفرط، اكون ما خديتكش انا. تفرط؟ تمرك لقيتيني في الزنقة ولا شيطه على والديا؟ انا راني صابره معاك، وزيد نكون ما عجبتك كاع ما تجي لدارنا تخطبني وترغب وتزاوق باش يعطوني لك. عفريته وانا ما عجبتكش زعما، ياك كنتي كتضلي غادية جاية عند الفران وهز الخبز وانا واقف في راس الدرب وعا باش تشوفيني. حياني عليك الشويطينه، حياني عليك.